السلام الاخوان. بالنسبة للناس اللي كيجيو الصباح وكيديروا ال contact وكيشعلوا الطابلو، كيشعل لهم يعني الضو كاين، الضوا وكلشي شاعل، ولكن غير كيدور ال contact كيطفى الطابلو في مرة، ما كيبقاش يشعل. كاين جوج ديال الاحتمالات الاخوان، يعني الطوموبيل كتبغي démarrer، كاين جوج ديال الاحتمالات: يا اما ال batterie مشى ليك، يا اما ال démarreur. باش غتعرفوا واش غتمشي عند مول الراد، تدفع الطوموبيله deuxième، غ démarrer، غتمشي عند مول ال technicien تريسيان، غتعبر ال batterie، غادي يعبر لك ال batterie. الا كان ال batterie مزيان راه ال défaut في ال démarreur، الا كان ال batterie عيان راه غادي يقول لك راه ال batterie عيان. هذا باش تعرفوا الحل ديال هذا المشكل هذا فين كاين. ملي كتضرب ال contact والطوموبيله ما كتبغيش démarrer ولا الضو كيطفاو، راه اما ال batterie يا اما ال démarreur كيكون لاصق. وانت شنو غادي دير قبل؟ حاول تشد شي ساروت ولا شي حاجة وضرب على ال démarreur، ضرب عليه شي جوج ضربات مزيانين وعاود démarrer، شوف واش غادي démarrer. حيت بعض المرات هذاك ال démarreur كيلصق، ما تيبغيش يخرج، حيت الدور ديالو شنو هو؟ ملي كدور انت الساروت كيخرج ال démarreur، كي démarrer شوية داك ال volant moteur وكيعاود يرجع في حالته باش ك démarrer لك الطوموبيل. تهلاو الخوت.